عليكم اخوان، مرحبا. فيديو جديد. الله يلا جاي من الخدمة ونصيبوا لنا هذا الفيديو هذا. المهم ان شاء الله الفيديو اليوم على قبل هاد ال CarPlay كيفاش كتركب في l'NHT، واللي بغى فيديو تفرجي في يوتيوب، واللي بغى يكوموندي هاد الدراري من هاد AutoConnect كيف ما درت انا، ها الرقم الواتساب كيظهر على الشاشه. السلام عليكم الاخوان، وفي فيديو جديد. المهم اخوان، نحاولوا نركبوا هاد ال CarPlay هادي، نحاولوا نركبوها في هاد الموطورة هادي. ولكن اول حاجة كالعادة دوزان الراعي الرسمي هذا ما كان. المهم déjà انا ركبت هاد ال support كيما كيبان لكم، ركبت هاد ال support، قبت لها من هنا هنا وركبتها. هاد ال support كيعطيها لكم مع ال CarPlay. ودابا ان شاء الله نحاولوا نركبوا الكاميرات و l'installation ديالها ديال الضوء باش تعاود ناخذ عاوتاني من la source. وبقاو معنا ان شاء الله في هذا الفيديو، نتوكلوا على الله. المهم نكملوا الفيديو. اول حاجة نبلاصيو هاد CarPlay هادي، خصني ندير واحد carte mémoire بعدا، واخا ما خديتهاش. المهم نخدم بها بلا carte mémoire. دابا نحيدو هاد l'alimentation هادي، هاد هادي l'alimentation ديالها خاصني ندير لها شي fusible، ما كيجيش معاها fusible. المهم انا هادي حاولت انا نسونطريها باش نجيبها انا في الوقت. المهم باش نديرو بحال هكا. المهم انا غنفيكسها juste بحال هكا باش تقاد l'alimentation. ديك الساعة نركبو الكاميرات. المهم كيجيو مع هاد الكاميرات، هادي caméra arrière وهادي avant غير القدام. هذا كيدوز مع داك داكشي بيفان ولا شي حاجة تركبو معاه، وكاين ما دير ندير بهم. كيجي مع compression ديال les pneus، كديرهم باش كتطلع لك شي عندك في العبار ديال كل رويده. وهذا ما كاين الاخوان، نبداو على بركة الله. اول حاجة ديال l'installation خاصنا ندوزو هادي هنا. ال setup عندنا كاع ديما مرون. المهم انا استعنت بصديق، اجي شجرة، اجي شجرة ندير لكم سي. شوفوا الاخوان والامور ساهله وتما كتبغيو تعقدوها. المهم استعنت انا بصديق. نديرها بحال هكا. شفتو هاد l'installation هادي كالعادة ديما السكوتش، ترى ساهل هادشي في التركيب الاخوان. انا نديرها بحال هكا ونجر ها خرج هادشي كي جغيبة الماء. المهم كابليك ها هو دوزتو، حتى هو ضروري كيبان ليا غندور عليه شوية ديال السكوتش ديال التوب، نبدل ليه l'emplacement. المهم هذا الكابل حتى هنا ان شاء الله ندوزو من هنايا، من هنا من الجنب غندير واحد الكوليات تما تمشي يدرقوا ليا l'écran. المهم اول كابل على بركة الله نلصقوه هذا l'alimentation. بسم الله، ديما l'alimentation هي هادي. الكابليات شوية طوال، ندوزو كلشي من تحت ال carénage. ها هو مازال كيبان ليا نطولو واحد شوية على ما اظن. ماشي شي testeur دايرة بحال هكا. المهم هذا هو ال moins وهذا هو ال plus. نديرو contact، غنعاودو ناخدو من نفس البلاصة اللي كنا خدينا منها داك النهار. نديرو contact مرة أخرى. شتيو يعني غناخد من هاد الخضر، الخضر هو ال moins والحمر. هو ال plus، يعني هو هذا البياض هذا، حيت انا déjà مشانتي هذا غندير فيه هاد ال phare secours. انا déjà كنت حالو ديك الخطره، غنعاود نحلو، غنبرونشي الكابل، نشعلو ال CarPlay ونكملو ان شاء الله الفيديو ديالنا. كما كتشوفوا الاخوان، انا غنشانتيهم دابا قدامكم باش تعرفوا. المهم هاد الابيض هذا هو اللي غديروا معاهم الاحمر، ها هو دابا طافي contact. الكحل غديروه مع هاد الخضر هذا، كحل هو المهم، يعني بلا ما تحاول دير معاه شي fusible. اصلا هاد l'installation راه ماخوذ يعني من هنا مع فيزيبلات اللي ممكن يضربوا ولا طرا شي مشكل لا قدر الله. المهم ها المهم بسم الله ماريو، يلا جالس يا اخوان كيف ما كتشوفوا هاي شاعلة. المهم راه déjà انا مع التليفون كنت déjà جربتها. المهم هو طلع لي التليفون ديالي تما كما كتشوفوا الاخوان. هذه الكاميرا عادية، يعني غنشوفوا هذه مين غندوزوها، ما عرفتش واش نتقب ليها في carénage، حيت الخيوط انا بغيتهم ما يبانوش، حتى هي normalement خاصها هنا، normalement غتجي هنايا. والله ما عرفتش فين غنحط الكاميرا هادي، ولكن انا غنشوف فين غنحطها. نبقاو معنا ان شاء الله ونشوف هاد الكاميرا فين غنديروها. هذا انا ان طويل، حنا دوزنا كابلي ديال الكاميرا arrière، بقات لي كاميرا ديال القدام. كاميرا القدام نحاول نركب هنا لتحت. المهم اش غنديرو ليها normalement كتضرب انا شي تقيبه شي بلايص، ما بغيتش ندوزها زعما غير من هنا تجي معربزه، ما كيعجبنيش التعربيس. تجي هنا لا ما التعربيز انا ما تنبغيش. كما كتشوفوا دير هاد اللصيقه هادي، دير باني باللصيقه هي الاولى. واخا قلبتها ماشي مشكل. هي هادي خصني نمسحها على حساب الغبرة. ديري هادي ديال GoPro كانت عندي. هاي درتها الوسط. الفيديو كما قلت لكم شا مقلوب، خاص نحلوها واحد السيبو ديالها. ها هو راه عطينا نحلوها بهاد السيبو هذا. واش كيبان لكم ولا ما كيبانش؟ نحاول ما امكن قاده. وهذا هو l'arrière ديالها. المهم ثاني حاجه الاخوان، هاي الكاميرا ديال القدام هي اللي بقات لينا. يلا صافي كاملين دوز. هاي شنو غدوز الطيبه ديال يتكلمني من اخشي ما سميت. المهم هي ركبناها، هادي غنلصقوها هنا تحت، نجي هنا بحال هكا. شفتي يا اخوان كي غتجي؟ غتجي هنايا. هيا خصنا نقادو هاد l'emplacement ونلصقوه. هي normalement خصني نكون ابي، انا اش كي غندير لها؟ المهم على بركة الله. المهم السلوكة راه هما هادو ديالها. ها هما كيما شفتو الاخوان، وراه ساهلة مال، راه بنادم ما عرفتش كيبان ليه هادشي شي حاجة، ما عرفت كيفاش شي صعيب. المهم الكابليات انا غندوزو من هنا من اللور، نحاول ندوزهم من هنا ونهبطو باش ما بغيتوش يعنكشوني فحال هكا، بقاو فحال هكا. شوف كي غتمشي دابا. هادي تا هي نحيدوها. المهم بعدا الكاميرا هي راه طالعه. المهم راني زيرت ال support بعدا، انا حيدت الكوليات اللي درت نقطعهم. نعاود نبرونشيوها. كوليات هي الكوليات. هنا كابليات ما شي يديروا ليا قلق. شوية نضرب les câbles. هادشي خاص، هادشي خصنا غير الكابلين اللي كاين هنا تا هو سودي ماشي لعيب لداخل. هاد الكابليات تا هما خصني نديرهم كوليات. المهم finition هي هادي. المهم دابا هاد les câbles هنا غنحاول نزيرهم بعدا قبل الماء. لا خصني نديرهم هنا في الجنب، خصني نعاود نسوديهم من هنايا. ناخد شي vis طويل ندير ديك اللقطة اللي بغيت ندير قبيلة. تا الكابلي ديال الكاميرا تا هو نحاول نكوليه مع شي بلاصة باش ميبقاش مدلي ليا. المهم اخوان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الحمد لله يا ركبت راني راه contact بومبا خدامه مزيان، كلشي مزيان. ديمارينا او التليفون دابا راه contact مع CarPlay، هي غادا تزنزن لينا واحد شوية، خصنا نبقى شوية لقدام صافي. المهم يا اخوان هي خدامه، ما عرفتش لا ال programme ديال 100%، والله غنبدا نستكشف فيها دابا لا قوة الله اكبر. اخوان هذا هو الفيديو ديال اليوم، الحمد لله كلشي داز بخير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش تابوناو، واحد j'aime، واحد commentaire، و partager فيديو مع الحباب ديالك الصحاب ديالك. المهم اخوان اهم حاجة نسيناها réglage ديال الرويط، ركبت واحدة قدام ها هي بقات لينا نحيدو. تلقى واحد اللعيبة مكتوب هنا قدام، تلقى مكتوب هنايا FW يعني front wheel يعني العجلة الامامية، وهذه rear wheel يعني جانطه مورانيه. نحيدو هادي تيستيهم نيت نشوفو فعالين ولا ما فعالينش. بسم الله. ما بغيناش البرد يخرج.